ويبارك فيهم سيد الرضوان عم الشيخ محمود على البيت تسير الخضرة ويبارك فيهم قلبي كان مكتب خفا رادت للبدر النهار حامل السورية والعادة في البيت والأيام جميعا الصحافة والسابق شرفونا السلام مشهور خلق يا ابو البوابة النبوي تعالي الشيخ محمود ابن الجزيرة المسورية الشيخ محمود سبت الجزيرة المنصورية
Torcer agora, على المصطفى صلي السلام عليك الحرب النبي لما شبك المنابر تعالوا انظروا هذا الشهادة كبت حفظت عاشقت المنابر تعالوا انظروا خش العريضة والمنور بيلاني الله الله الله